أقيم قداس أعياد الميلاد بمقر الكنيسة القبطية بالعاصمة الألمانية برلين، حيث أقام قداس الأنبا دميان الأسقف العام للكنائس القبطية بألمانيا بكنيسة القديسين ببرلين، بحضور أعضاء البعثة الدبلوماسية بالسفارة المصرية ببرلين يترأسهم السفير بدر عبد العاطي سفير مصر لدى ألمانيا الاتحادية. يعني نقول طبعا ما قاله السيد رئيس الجمهورية، كل التهاني القلبية لإخواتنا وأشقائنا أقباط مصر وكل أبناء الجالية المسيحية في ألمانيا. دي طبعا مناسبة عطرة، مناسبة كريمة عزيزة على قلوب جميع المصريين، ومن حسن الطالع ان احنا بنحتفل بذكرى المولد النبوي الشريف وذكرى مولد المسيح وأعياد الميلاد المجيدة يمكن في فترة متقاربة جدا. تضم ألمانيا 8 كنائس قبطية موزعة على الولايات الألمانية ودير قبطي مصري بمدينة هاكستر بغرب ألمانيا، حيث يقوم الدير القبطي بدور اجتماعي هام في استضافة وتوحيد المصريين. بنشكر ربنا ان احنا نحتفل بهذا العيد في ظروف محبة وفي سلام وفي جو من الألفة. احنا سعداء بالكلمة قداسة البابا، كانت كلمة قوية ومؤثرة جدا. فرحانين بكلمة سعادة رئيس جمهورية مصر العربية، وبنشكر سفيرنا الجديد، احنا مبسوطين جدا بيه، وكل الوفد الراقي اللي جه النهارده يهني الجالية القبطية. طبعا عيد ميلاد السيد المسيح زي ما السفير قال هو مش عيد للأقباط بس، ده عيد للبشرية كلها. وقد حرص أبناء الجالية المصرية على تقديم التهنئة لأشقائهم الأقباط بأعياد الميلاد المجيدة. طبعا أنا بقول لأخواتنا الأقباط كل سنة وهم طيبين، وبتمنى لهم سنة سعيدة، وإن شاء الله ربنا يعود عليهم الأيام بخير. بقول لأخواننا الأقباط كل سنة وهم طيبين. طبعا احنا مبسوطين جدا النهاردة يوم ميلاد السيد المسيح، وبنتمنى للعالم كله للدنيا كلها سلام. جايين طبعا نهني اخواننا المسيحيين، شعب واحد طول عمرنا في مصر، مفيش فرق بيننا ابدا، واحتفالاتهم احتفالاتنا. انا بقول ان من طول عمرنا احنا ما بنقولش لا مسلم ولا مسيحي، المصري مصري، كل واحد له اعتقاده، ودي الحاجة الوحيدة اللي علاقة بين الإنسان وربنا. أنا حريصة إني كل سنة أكون مع أخواتي المصريين الأقباط وبهنيهم وبقول لهم كل سنة وهم طيبين. والمناسبة دي جميلة لأن كمان فيها مولد الرسول عليه الصلاة والسلام، ودايما المصريين بيتجمعوا على الخير. المصريون في ألمانيا شركاء في الغربة والوطن، وتجمعهم وحدة الهوية والمصير، واليوم يوجهون رسالة مفادها أن الانتماء للوطن عقيدة يؤمن بها كل مصري وإن اختلفت الهوية الدينية. إيمان البكري، التلفزيون المصري، برلين. المصريون في ألمانيا شركاء في الغربة والوطن، وتجمعهم وحدة الهوية والمصير، واليوم يوجهون رسالة مفادها أن الانتماء للوطن عقيدة يؤمن بها كل مصري وإن اختلفت الهوية الدينية. إيمان البكري، النيل للأخبار، برلين.